السلام عليكم. دابا علاش بزاف ديال الناس كتلقاه كاع ما كي développa في ال niveau ديالو؟ حيت كتلقاه ما كيخدمش الحركة بواحد vraie exécution. مثلا في pull-up كتلقاه كيطلع وكيخلي يدي متنيه بحال هكا، هو مع راسو كيسحب راسو كيخدم مزيان، ولا في push-up ولا في handstand ولا في dips ولا شحال من حاجة. اللهم انك تخدم l'exécution تكون صحيحه، واخا يكونوا les reps يكونوا قلال، المهم بعدا ال qualité over quantité. هادي خصك ديرها في عقلك. اي مرة تكون كتريني ديما فكر بحال هكا، ما تبقاش تقارن راسك بشي واحد، حيت هذاك اللي كتقارن راسك به راه تا هو دوز شحال من حاجة وصلح الغلط ديالو. عادي تصلح الغلط ديالك، ما حدك يلاه باقي بادي وعارف شنو كاين، ماشي دوز بزاف ديال الاعوام في الاخر تلقى راسك كتخدم بواحد ال mouvement اللي غلط. وديرها في بالك، خدم مزيان ال qualité باش هكا توصل لواحد ال niveau اللي واعر، وديما تفكرها qualité over quantité. ويلاه peace.